محاربين شداد، تحياتي عليكم، كنتمنى تكونوا بخير كاملين. ادمين موتيفيشن موروكو. اليوم غنعطيكم ثلاثه الخطوات الاولى اللي خاصك تبدا بها الا بصح باغي تبدل العقليه ديالك، او خطوات عمليه ماشي غير الشفوي، يعني خاصك تبدا العمليه من دابا. الا عندك صديق سيلفي قلت ليه الفكره ديالك، غيقول لك اش كتقول، راه حيد عليا ديك الفكره هذه يقدر يرسل لك الحلم ديالك اللي هذيك النقطه اللي كانت الفرصه الوحيده اللي عندك في حياتك باش دير فيها شي حاجه في حياتك. هذه واحد الحاجه اللي مهمه بزاف، هما الاصدقاء ديالك. الخطوه الاولى اللي خاصك تبدا بها هي الاصدقاء ديالك. الاصدقاء عندهم دور مهم بزاف في الحياه ديالك. انا نقول لك علاش. كما كنعرفوا اي واحد عنده افكار، عنده بزاف ديال لي زانسبيراسيون، كيجيب افكار، كيبغي يبدا شي مشروع، كيمشي للاصدقاء ديالو. هذه اول حاجه. كيبقى يقول ليه ندير واحد الفكره مثلا، شنو رايك فيها؟ يبدا يقول لك هو. الا الانسان كان ايجابي غيحفزك، يقول لك سير بدا. الا قلت لي راه ما عنديش الموارد، يقول لك راه خاصك تبدا، خاصك غير تبدا في الاول، من بعد راه غيجيو الموارد، غتجي اي حاجه. كاردون في النهار خاصك تشوف فيديو واحد، غدا فيديو واحد، يعني عندك في الشهر شفتي 30 فيديو، شفتي بزاف ديال المعلومات، يعني خاصك دير بها شي حاجه. يعني عندك واحد المصدر ديال المعلومات، وماشي اي مصدر، خاص يكون مصدر اللي يكون يعني كتحس بلي راه كتاخذ منه شي حاجه. فهي الحاجه اللي كتخلي بنادم يتطور، كان فيديو اولا كان تمشي لشي ايفينمون اولا تقرا شي كتاب، مصدر ديال المعرفه. مع هذا المصدر ديال المعرفه خاصك تلصق معاه الالتزام. الا بغيتي مثلا تشوف مثلا فيديو واحد ديال عندك الفلوس اولا ما عندكش، هذه ماشي شي حاجه مهمه، حيت الفلوس مع الوقت كيتبناو، ماشي بحال الصحه. الا مشات لك الصحه راه حاجه مهمه بزاف. الحاجه الثانيه عاود، عندك دابا عندك انستغرام كتشوف فيها، يعني كنعطيك معلومات، كتشوف كتلقى المعلومه. عندك الوالد ديالك، عندك اصدقاء ديالك، عندك فكره ايجابيه في راسك، عندك افكار ايجابيه، هادو كاملين خاصك تركز عليهم بزاف، حيت خاصك تكون ممتن لهم. كاين واحد الشخص اخر اللي بحالك ما عندوش داكشي اللي عندك دابا، خاصك ديرها في البال هذه. المهم هادشي اللي ماشي كتسمع شي حاجه اللي ما كتفهمهاش. دابا كنقول لك الحاجه الاولى، الاصدقاء ديالك ركز عليهم بزاف، والاصدقاء ديالك خاص يكونوا ايجابيين. الحاجه الثانيه هي الجراتيتود، خاصك تكون ممتن لداكشي اللي عندك. كتفيق في الصباح عندك صحتك مزيانه، عندك كاين بنادم دابا اللي غتلقاه في الزنقه، يعني ما كيتلقى لا معلومه لا والو، كيتلقى غير السلبيه. هذه واحد الحاجه اللي خاصك تكون ممتن ليها. الحاجه اللي خاصكم تركزوا عليها وهي الثالثه بزاف، هي خاص يكون عندك مصدر ديال المعرفه. مصدر ديال المعرفه خاصكم تركزوا عليها بزاف. اول خطوه غديرها غتشوف الاصدقاء اللي دايرين بك، تشوف مثلا داك الصديق اللي معايا واش كيطور بيا لقدام ولا كيرجعني للور. ديك المره لحت واحد البوست على، يعني الا ما كتخسرش الاصدقاء ديالك راه ما كتطورش. هذا بزاف غاديش يكونوا الاصدقاء اللي كانوا معاه في الاول. النيتوركين، كاين بنادم سيمو لايف، ناخذ احسن مثال. سيمو لايف يوميا كيمشي للسيمينارز، كيمشي لي زيفيرمون، كيمشي لبزاف ديال الحوايج. واش كتقولوا في راسكم هو واش كيمشي على حساب ديك المعلومه اللي كاينه؟ ديك المعلومه راه كيعاودوها في يوتيوب، غدا ولا مور غدا غتلقى نفس الشخص، غتلقى لاح الفيديو كيدوي على ديك المعلومه. ولكن الناس اللي كاينين في داك السيمينار اولا داك ليفيرمون اللي كاين تماك ما غاديش تلقاه نهائيا في الزنقه غادي معاك. هذه ديرها في البال. الحاجه اللي غتركزوا عليها، تكونوا مزيانين، النهار يكون داز بخير كما هو. طلعوا في راسكم كاملين. ادمين موتيفيشن موروكو، تحياتي عليكم. والحاجه الثالثه هي يكون عندك واحد المصدر ديال المعرفه، كان كتاب، كان فيديو، كان سيمينار، كان اي حاجه. المهم يكون عندك واحد المصدر اللي غتجيب منه المعرفه، تستثمر ديك المعرفه باش دير شي حاجه في حياتك. هذا الشيء اللي كان الموضوع ديال اليوم. كتمنى. والحاجه الثانيه اللي مهمه بزاف هي الجراتيتود، او ما يعرف بالامتنان، يعني كتكون ممتن لداك الشيء اللي عندك. نعطيك مثال باش تفهم اكثر. فاش كتفيق في الصباح كتلقى الوالده ديالك اولا كتلقى الوالد ديالك اولا عندك اصدقاء ايجابيين، صحتك مزيانه. الحاجه الاولى ركز عليها. عندك صديق سير سير بلوكيه دابا، يعني ما تحاولش تضيع الوقت كاع. كاينين بزاف زوينين، كاين بزاف الناس زوينين، كاينين بزاف الناس ايجابيين اللي كيستاهلوك انت كانسان انك تكون معاهم. هذه الحاجه الاولى. بدا يعني بزاف جانو ميساجات قالوا لي راه هذا ماشي معيار. انا كنقول لك هذا راه معيار. سول اي واحد ناجح في حياته، قول له الاصدقاء اللي كانوا عندك قبل واش هما اللي عندك معاك دابا. يقول لك نهائيا تلقى 90% الاصدقاء اللي عنده دابا. محاربين الشجعان، كنتمنى تكونوا بخير. معكم الادمين ديال موتيفيشن موروكو. اليوم جيت نشارك معكم واحد الخطه النجاح اللي ديجا كنت شاركتها مع واحد المركز ديال الكوتشينغ. غنشارككم في واحد قصه النجاح، ماشي شي قصه خارقه ولا شي حاجه، ولكن قصه ديال 3 المراحل. المرحله الاولى انك تختار الشغف ديالك، الحاجه اللي كتبغيها، الحاجه اللي راك تقدر تخدم فيها 24 ساعه، يعني راك خدام ما كتفكرش لا في الفلوس لا حتى في شي حاجه. الشغف ديالك. الحاجه الثانيه تميز في الشغف ديالك. المرحله الثالثه تعلم تكون قائد اللي يعني تعول عليه كما كنقولوا. يعني القياده
كيفاش تكون قائد. حيت فاش غتكون عندك مثلا واحد المسؤوليه ولا واحد الشركه، حاول تبني داك القائد قبل ما تكون عندك ديك الشركه. ديرها في البال، هذه ثلاثه المراحل. المرحله الاولى تختار الشغف ديالك. المرحله الثانيه جيب اي واحد نجح في هذا العالم، نجيبو مارك زوكربيرغ مول الفيسبوك. الحاجه الاولى الشغف ديالو، كان كيعجبو داكشي ديال البروغراماسيون، داكشي ديال الديفلوبمون، لي كود ولي لونغاج دو بروغراماسيون، يعني كان هو الشغف ديالو. الحاجه الثانيه تميز في داك الدومين ديالو. راه مارك زوكربيرغ كيعتبر من احسن المبرمجين اللي كاينين في العالم حاليا، هو وبيل غيتس وبزاف ديال هذوك اللي يعني صنعوا الشركات بداو من ازيرو، كيعتبروا من احسن المبرمجين اللي كاينين حاليا في العالم. الحاجه الثانيه انك تكون قائد. يعني الا جبتي مارك دابا باش تقود فيسبوك كامله، راه خاصك تكون قائد ديال بصح. يعني راه شركه فيسبوك ما كايناش في سيليكون فالي وصافي، كاينين في بزاف ديال البلايص عندهم لي سيرفر ديالهم، بزاف ديال الحوايج. اللي عارف هذا الشيء راه عارف. واللي غيجيك يقول لك لا راه ماركو بيل غيتس مثلا كان عندهم الظروف الامريكان وهذه فاك، هاد الهضره ما كايناش يا صاحبي، ما كايناش هاد الهضره نهائيا. المخير فيهم الا جبتي شي واحد مثلا خدام في البنكه، هذوك اللي كيخدموا في الريسبسيون ومهم كيخدموا في البنكه، يعني كل احترام لهم. ولكن الا جيتي سولتو علاش كدير هذا الشيء، يقول لك لا راه كنستنى ديك ب 1000 درهم 5000 درهم، نعيش الدار، ندير هذه ندير هذه. يعني باش تشوف الفرق ما بين واحد خدام كيحل واحد المشكل، يعني ما كيستناش شي حاجه الفلوس غتجي منها، وواحد يعني كيخدم يعني باش يصرف. هذا هو البلان، كيخدم باش يصرف. يمشي يقرا، اللي ما عندوش مع لونجلي يستغل هذا الشهر 9 يمشي يضرب مع لونجلي. اللي بغى يقرا شي كتاب، اللي بغى يدخل في شي دومين يرون ويجيب الاول يطحن كل شيء، سير راك جديد. تحيه عليكم كاملين، تصبحوا على خير. انك تحاول تميز في داك الشغف اللي عندك، داك الدومين اللي اختاريتي، يعني الحاجه اللي اختاريتيها، حاول تميز فيها، كون فيها الاول، بان فيها باش يشوفوك الفرص، يشوفوك الناس، يقلبوا عليك الشركات، دير الشركه ديالك. خليك بحال واحد البوله حمراء ما بين بزاف د البولات صفرين، كون متميز. الحاجه الثالثه انك تعلم كيفاش تكون قائد، ليدرشيب بلونجلي، هي بدا في كراج. المخير فيهم جيب اي واحد ما كانش كيستنى الفلوس من الاول. المخير دابا الا سولتو علاش كنتي كدير داك الشيء، يقول لك بغيت نحل المشاكل ديال الناس، بغيت نحل هذه. هنا كتبان العقليه ديال الناجح والعقليه ديال الفاشل.